هي دي العدة يا جماعة، شايفين؟ هي دي العدة. ولو جينا بصينا جوه كده هنلاقي في جوه حاجات كتير. دي احنا بنقدر نعالج الكلام ده كله ولنا شايف الكلبة ديت العدة واكلة الكنبة. فدلوقتي عندنا طرق هتخش بإذن الله تصليح كل اللي فيها. وحضراتكم العدة اللي انتوا شايفينها تحت ديت ده الكحل اللي واكل العدة اللي هي في قاعدة الكنبة زي ما انتوا شايفين كده، واخدة من أولها لغاية آخرها. يا ريت لما يكون في حد عنده حاجة اسمها عدة يبقى فيها نهر أو نهرتين، يا ريت يبلغ على طول يكلمنا، لأن الحاجات دي بتزيد بدون ما صاحب الشغل ما يعرف أو صاحب الطلب. وبعد كده الحاجة ب5 قروش تبقى ب50 قرش. فالنصيحة واحنا طريقة شدنا زي ما انتم شايفين كده. زي ما انتم شايفين كده بنفك الطقم، مسؤولين ان الطقم يتفك ويرجع تاني مشدود وبيتعمل وبيتصلح وكأنه ما فيش حاجة فيه. ودي زي ما انتم شايفين كده دي العدة. يا ريت الكاميرا تقرب شوية. زي ما انتم شايفين العدة لسه صاحية اهي. زي ما انتم شايفين العدة ديت اللي بتاكل. الكلمة اللي أنا بحب أقولها دايما إن العدة ما بتاكلش غير الشيء القيم، الشيء الأصلي. زي ما انتم شايفين كده ادي العدة اهي، زي ما انتم شايفين صاحية. دي العدة. أنا حبيت إن أنا أشرح لكم الموضوع من أوله. زي ما انتم شايفين حشرة زي دي ممكن تقضي على طقم كامل وتاكل الصوف بتاعته. وطريقة الفك بتاعنا احنا بنفك بطريقة حساسة جدا. المسمار يطلع زي ما هو. احنا بنخاف دايما، حتى الشريط نفسه بنخاف عليه وبنسيبه علشان ما نأذيش القماش اكتر ما هو مأذي. زي ما انتوا شايفين كده طريقة فكنا لنا. احنا بنحب عادة احنا بنقول اللي بيصلح القميص هو اللي بيفك الطقم، ده الصح. هو اللي بيتحمل مسؤولية العيوب، مسؤولية القطعات اللي ممكن تحصل في الجنب، هو مسؤول عن كافة كل شيء. فإن شاء الله بإذن الله الطقم ده هينزل خلال أسبوع على الشغل والإنتاج بتاعه، ويرجع تاني صيانته من أول وجديد وكأنه مفيش حاجة حصلت تاني فيه. وإن شاء الله عادة إحنا بنعقم الطقم وإحنا بنفك ونرش القماش ونرش التنجيد نفسه، تمام؟ وبعد الشد بنرش برضه وكأنه كابوس وانتهى، ما بتحصلش فيه أي أكلات تانية بعد كده. وتحياتي ليكم، كل سنة وانتم طيبين. سلام على السلامة.